السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. مبقايش بلا ما ديري والو. برنسس قمر ريحتك عطات اختي ومن بعد هيا ريحتي عطات شنو يلا بي شنو ريحتي عطات يلا اش كندير كاع يلا بيني ليا اش كندير خديتك بواك ديتك راجلك الا وسيري تكمشي تدخلي سوق راسك. عرفتي اكبر مشكل عندنا في المغرب هما هاد البوزباليات اللي مقابلين غير لي كومونتير دو ميرد بحال كمامرهم. سو ني با بوسيبل. vous avez un gros problème psychologique خاصكم تمشيو تداواو. انسان نورمال ما كيكونش مسالي قبو ويدخل عند انسان داير ان لايف ما عنده به حتى شي علاقه ويدخل يسب. شكون ولادكم؟ شكون هاد جوج الناس اللي تزوجوا وخلطوا ان انديفيدو اوسي مالاد كو فو؟ اللي ما عندوش مع الهضره ديالي ما باغيش يتبعني سيري شدي كتابات يا اختي. سيري شري كتاب 100 درهم، شري كتاب غير من الجوطيه ب 20 درهم، ما تبقايش مقابلاني اللي بوزبال خريتو فيه بالعربيه. وانت غير شطاحه اختي جاب لك هاد المواضيع تنصحي البنات على الرجال وانت ما لاقيتي حتى راسك. برنسيس قمر اولا انا ماشي غير شطاحه، انا لالاك باش توصلي غير لا شوفي ديالي خاصك تفيقي بكري. هذه اولا. ثاني حاجه نهضر في المواضيع اللي بغيت. هذا سي مون بروفيل سي مون لايف جو دي سكو جو فو. ماشي من حقك تقولي لي اش نقول واش ما نقولش. مش من انت اصلا دايره برنسيس قمر ما حاطه لنا حتى كمارتك نشوفوها كي دايره يا خيبه العفطه. اكيد خيبوها داكشي علاش ما دايراش وجهك وفي باغا تعاطي معايا. سيري بنيتي سيري قلبي على ما ديري غنتلاقى بك اون فاس تحشمي تهزي فيا تاع عينيك بكل تواضع. وهذا الراجل اللي ما لقيتش انا راه مدوزه سرسوب ديال الرجاله والمخير في هذا الراجل كيقول انا راسي بلا ما نوصل معاك فين نقدر نوصل معاك. سيري تكمشي سيري قلبي على شي واحد تلاهي به البوزباليه. لي شوز افير باش تقادو المورال. ملي تفيقي في الصباح تلقي موسيقى عزيزه عليك هذه باش تبداي الصباح. والله العظيم كنفيق الصباح كنقول بونجور ناياتي كنقولها لراسي بواحد النبره ناشطه باش ما نخليش شي فجوه ديال شي كعيه على شي حاجه. بالنسبه اللي عنده الوقت في الصباح ديروا شويه د لا ميديتاسيون. الله يخليكم ديروا شويه د لا ميديتاسيون. ها يوتيوب ديري ميديتاسيون ماتينال وتبعي داكشي اللي غيقولوا لك ديريه وبداي نهارك. بالنسبه للوفاء نعطيها فرصه نصبنها ما نعطيك فرصه اللي يتجرأ ويهضر معايا بهذا الاسلوب نعطيه على شي دور. نو ما نسكتش حاشا الناس الزوينين. Lila, tu devais venir prendre un cours de danse, Lila. Donc demain viens à 19h. Dis à ta maman de ramener ou la chauffeur je connais Jibek mais viens à 19h. Nassim, reviens à 19h. كاين اللي كيبغي يبدا بقراءة القرآن يبدا بقراءة القرآن. ممكن تكون شي وحده معنا حنا غير متدينه ولا ماشي مسلمه. انا كنهضر غير دون لابسولو اللي كيرتاح في قراءة القرآن فيق الصباح وقراي بعض صفحات من القرآن الكريم وبدا نهارك. كل واحد واش كيعجبو واش كيجي معاه. Maya, ça te fait pas bizarre d'avoir tes élèves sur ton live? Non, je les adore. Pour celles qui veulent faire des cours de danse avec moi, خاصكم تصيفطوا ليا. سي مو الاستاذه ديال الركيز. ميمي انت مريم انت الاستاذه ديال الركيز. الوغ كاوله ما كارتي سامكه. Donc pour les gens qui veulent faire des cours, il faut m'envoyer des messages en privé. بالنسبه للشفار غادي نعطيكم بلان واعر ولكن غنحطو لكم اون ستوري.
بلان ديال واحد البنت سميتها انجيليكا كتخدم مع بوبيروس. انجيليكا كتخدم مع بوبيروس. عرفتي شنو فراسكم؟ حيدات ليا الشفار القدام، ما طيحاتش ليا شفر واحد من شفاري، وعاود دات هذا الموديل الجديد ديال كايلي. عفريته بوبيروس سميتها انجيليكا، خطيره خطيره. بالنسبه للبنات اللي كيديروا الشفار وكيبقاو يجروهم، نو، سيروا عند انجيليكا غدير لكم واحد لو برودوي ديال بحال الشمع، وكتجر كتجر كتجر بلا ما كتجر لكم شفاركم نتوما. Zineb, Boutika, moi je t'ai envoyé une demande. Alors, tu sais, ma belle, Poupée Russe Kaza. Ma chérie, الناس اللي كيصيفطوا لي لي ميساج بور لي كور دو راه كيوصلوني واحد 100 لي ميساج. عاودوا صيفطوا لي كل مره كوم سا يطلعوا لي قراب. ان شاء الله نورالي ماما كتشافى بخير وعلى خير ان شاء الله. ما فين عملتي هوليود سمايل؟ هذا ماشي هوليود سمايل. في مو ان كوكو sur salut Nadio. Comment tu vas Nadia chérie, tes filles, ton mari? Alors, نسيت اش كنت كنقول. Les fossiles دابا صافي 2 semaines دابا. علاش انا هضرت عليهم وما زربت؟ بغيت نشوفهم واش غادي يصبروا ولا ما يصبروش. دونك انجيليكا ديال بوبي روس خطيره. ديروا ماتريوسكا. انا بخير جو فو بوستي سا. كيف قلت لكم البنات اللي منسقين شفار وقلقوهم ما تجروهمش، سيروا عند هاد انجيليكا غتحيدهم لكم بلا ضرر على شفاركم الاصليين. Le secret de mon teint, je fais beaucoup de soins. Je parlais des dents. Les dents دابا هادو ماشي هوليود سمايل. هوليود سمايل داير بحال لافابو ياك، بكل احترامي للناس كاملين اللي دايرينو، راك تقريبا الناس بزاف ولاو كيديروا الهوليود سمايل. هادي سي اون نوفيل تكنيك. دايوغ هادي خصني نبدلها، هادي الي با فيكس باسكو كان المهم كتوقع لي ان بتي بروبليم. عاد خصني هادي الي بروفيزوار. مي الاخرين سي اخر ما كاين في السنان طبيعيين الفيلم استادير. المهم كيتصوبوا بواحد الطريقه غريبه وعجيبه، كيتصبغوا تري ناتوريل، فيهم ميم لي زومبرانت. ما عرفتش كيبان لكم ها كي دايرين طبيعيين واعرين. بالنسبه زاو ما نقدرش ننفعك. جوني اوكين ايدي علاش شي فون دو تان كيغطي التقيبات. ما نقدرش ننفعك، نخافك نقولك ديري شي حاجه وما تواتيكش، حيت كل واحد وعلى لابو ديالو. خاصك تبقاي كل مره تشري شي حاجه حتى تطيحي في داكشي لو برودوي اللي غيواتيك. ديري زربتو عليا بلي ميساج. لاكال هادي الي بال شكرا ولا هادي exactement ce sont des facettes. برافو عليك. كتصاوبهم امينه العمراني، كاينه في زنقه سبته مع شارع الزرقطوني داكوغ، بشراكه مع دكتور عماد غندور اللي كاين في كان. فوالا قلبوا عليها دكتور امينه العمراني. نيو سمايل ولا سميتو نيو سمايل. نيو سمايل اكاديمي. Alors oui, une question qui est مهمه. بناني مريم كومون جو في بوكو دو سبور وكنعرق. كنبقى ديما نعاود نجر هادو بالبروصه الصغيره. دابا هاد البوكلاج كندير لي ناري دوسي واعر. البنات احسن قام وصلت ليها اليوم في حياتي باش شعري يبقى هكا بوكلي وما يهبطش، لا قام ديال سكسي هير. واو سكسي هير احسن برودوي جربته في حياتي، اقسم بالله العلي العظيم. كل برنسيس قمر سيري كوني بكرامتك. علاش كتبغيوني انا نماسكيكم؟ علاش ما تخرجيش بكرامتك؟ واي دابا نفترضوا انا ملصقه وانتي مال امك، غير نفهم
انا ملصقه علاش داخله كتفرجي فيا. ناري جو كنحماق نتلاقى بهاد الانسانه هادي فشي زنقه ما كتخرجش. انجيليكا كاينه عند بوبيروس المحل الجديد ديالهم اللي كاين في غاسين، عيطوا لهم ماتريوسكا بوبيروس. لو بري ديالاش جو تيم انا جو فوزيم. ليلى جو لي دي ميساج راه كنقرا كوم جو في كوم جو بو. لي فوسيل البنات على حساب شحال واش غديروا ناتوريل سي ا بارتير دو 600 درهم حتى ل 1500 درهم. شكون هضر على لا ترومبري سي ان شو ولا الكول سني با ان بريتيك؟ شنو هو الموضوع؟ ما قريتوش. كتعرقي وكتخنازي بحال الجيفه. وي يلا بارك عليك. يلا بوني سيري ناسي الحيوان. اوكي دونك قلت لكم لي في سكسي هير خاطر اورانج خاطر الغوز خاطر جي بلوكي سي بون سي بون. sachant que شعري كنصوبو chaque 3 jours. Ah c'est bon Asma MD j'ai signalé c'est bon. شنو تاني توحشناك شفتك بزاف. ميرسي سفيان فيت شكرا. لي بري دي فاسيت ما نقدرش نقول لكم هنايا سمحوا لي. اتصلوا بالطبيبه على حسب الحاله. واش انا بازوب كانت عندي هادي لاجونسيف كانت عندي هابطه دونك قطعت من لاجونسيف. فيلم هندي مشكل كبير كان عندي دونك اتصلوا بالدكتوره دكتور امينه العمراني ELOMRAINI. New Optique page, oui, je te réponds. Marhaba. Tu es bonne femme, je te respecte beaucoup. أنا je vous respecte كاملين et je vous aime beaucoup. والله العظيم إلا دابا كاينين دي جون اللي وليت كنعرفهم هكا بسمياتهم وبتصور دي بروفيل ديالهم زعما je vous aime. بيشا نجار je sais pas ce qu'il a dit. De quoi tu parles? مهدي الركراكي. انا توحشكم غايه الوحش. كيف قلت لكم البنات ابار لو فيت كو جو في دي سوا عند دكتور ناديه العراقي في الدار ما نكذبش عليكم عندي دي برودوي. دابا نتوما كتعرفوني مزيان ما بيناتنا لا فشر لا والو. الوجه ولا بو ديالي جو لا نوري طول طون طول لي جور اي مالغري سا دي فوا ملي كناكل شي مسيمنه ولا شي شوكولا كينوض لي دوك الحبيبات سو لا بو. عرفتهم لي بوين سو لا بو. المهم هادو مثلا كنبقى نلعب في شي حبوبه حتى كتكحل ليا عاد جو دوا لا تريتي مي اون توكا جو ناريت با دو فير شاك دو 3 جور ها ماسك ها غوماج وانا غادا. اي بارمي لي غام اللي كيعجبوني بزاف غلام غلو خطير هذيك لا مارك بزاف. Najar, il y a beaucoup de gens très mauvais. Tu sais, on vit avec des gens qui sont mauvais. Sarah Soulaï. ربي يحفظهم. أنا ما كتعرفينيش فاطمة ما عرفتش شكون. Ça dure combien de temps les facettes? À vie. À vie حبيبتي. لا سويغيرو غلام غلو كيدير ابارتير دو 45 اورو يعني تقريبا 480 درهم لو بو ديال ان سوان. ولكن بغيت نقول لكم عند راه خصو تخلي نصو. نفضل لكم تصبروا وتجمعوا وتشري واحد لاغام اللي غتستافدي بها مزيان ولا تبقى تشري غتخربق وما يعطيكش نتيجه بصح. ناديه العراقي كاينه فالفلوري حدا كارفور اكزاكتومون. البنات كدير ماشي والله شوفوا راه اللي يستاهل الاشهار ندير ولا لا الاشهار
ولا اني كتخدم مزيان ولو سوان ديالها انا بعدا عطاني ان بون ريزولتا. ودايوغ خصني نعاود نمشي هنا. Tu penses quoi des femmes qui pardonnent les infidélités par amour? Eh ben c'est de l'amour. هو ما خصوش يكون حمار ويجمع راسو، وهي ما تكونش باسله ما تبقاش تحبش. ميكو يكون عندكم رجاله شوفوا ما يمكنش لكم تشدوه غير من كوتي دانفيديليتي باسكو تنقول لكم ils sont presque tous infidèles. وي الاغلبيه فيني توجور باغ اتر انفيديل. شتي لو كان يدوز معاك 20 عام ان جو غادي يبغي ياكل ساندويتش في شي جهه اخرى. ما تبقاوش تحكموا غير على هذه النقطه هذه. انا كندير المجموع ديال بلوزيور حوايج خايبين. راه ما يمكنش يكون il te trompe وما كيصرفش وما كيتهلاش فيك وما كيحبكش لان الراجل كنت il te trompe الا مشى تاكل شي ساندويتش في الزنقه اصلا ما با دير كو راه مزعوط في هذيك السيده. هذاك الشيء غير حيواني. هذيك الغلطه اللي غلط ولا ديك ليسكاباد اللي دار سي جوست غريزه حيوانيه. مي انا كيجيني الغدر الخايب هو ملي كيتصاحب وكيربي علاقه حب وعشق. هذا سميتو الغدر. ولا يعلم مرتو يقول لها شوفي انا راه باغي المهم il faut être clair et sincère. moi je pense à ça. il faut être clair et sincère dans le couple. ولكن حاجه اخرى ما تهبشوش وما تقلبوش. الا كنتو عايشين ترونكيل والرجال غتكون مزيانين معاكم بلا ما تبقاو تقلبوا على الصداع. ما تقلبوش على الصداع. غتقلبوا غتلقاو. glam glow so سمحوا لي لي فيرجيتور ما كاينش لهم الحل. انا نقول لك جرب جميع الحلول حتى هذاك لو لازير اللي كيعاودوا عليه ما كيعطيش شي حاجه اكسبسيونيل. ناري شحال مشهيه نجي لبن حمد نشوف بلادي. انا برج الثور. كيف قلت لكم غلام غلو سي اون غام كي اكسيلونت. ديما كنتلاقى معاك في التران كتباني زوينه بزاف. شكرا حبيبتي. سالي لميا. شوفوا لي براسلي ديال التشكيله الجديده ديالي دو روبيز. بعد المرات البنات كترشق لي على النوار كيعجبني ندير بحال هكا وكندير لا مونطخ ديالي نوار. فوالا تو سا دو شي روبيز وهادو دو روبيز حتى هما. Tu as un seul problème avec ton mari, il n'est pas romantique. خاصكم تمشيو عند لي كوتش vous savez كاينين لي لوف كوتش. كاينين دي كوتش متخصصين في لي ريلاسيون ديال الحب والعشق ما بين الناس المجوجين. كتمشي عند انت وراجلك كتشدي في يده وكتمشي عند واحد لو كوتش كتقولي شوف راجلي كنموت عليه وكنحماق عليه ولكن ها المشكل il n'est pas romantique avec moi. هذاك الانسان لو كوتش قاري على كيفاش يوصل لراجلك المعلومه انك tu as besoin de romantisme. راه هادشي كلشي كيتحل. vous savez quand il y a de l'amour ومني كيكون الواحد باغي يثبت الغرس في دارو مع مرته ولا مع راجلها كاينين الحلول لجميع المشاكل. ايمان كيمو اللي بغات تحيد الكرش بلا ما سميتو خاصك ديري لي زابدو. تخدمي غير لي زابدو. تخدمي واحد 100 ابدو في النهار من بعد تولي تخدمي واحد 200 ابدو حتى الكرش كتلصق. وماكله الليل تخيطي فمك وكولي داكشي ايكيليبري وكولي الخضار. Pourquoi tu ne parles que de relations? Parce que c'est comme ça. Parce que je suis comme ça. Et je ne parle pas que de relations. Je parle de danse, je parle de développement personnel, je parle de l'émancipation de la femme marocaine. Merci Khadija Zouina. Redis que tu viens de dire, je vais faire écouter à mon mari. Waouh.
جي دي كو في الزواج الا كان الراجل باغي يحافظ على دارو وعلى مرته والمراه تبقى فرحانه وناشطه، والراجل خاصو يفهم بان مرتك قد ما كانت ناشطه في علاقتها معاك قد ما غتعطيك احسن من عندها في ديك الدار. غتدخل دارك غتلقاها جنه اخويا المغربي. دونك الا مرتك كتعاتبك على انك توني با رومونتيك افيك وانت ما عرفتيش كيفاش دير، كاينين لي لوف كوتش، يعني دي كوتش ديال الحب، كتاخذوا رونديفو. راه كاينه ماريا بشرى، قلبوا على ماريا بشرى، راه كتستضيف الناس عندها في الكابيني ديالها وكتهضروا على المشاكل ديال الحب اللي بيناتكم. انا مرتي كنحبو ولكن ما عارفش كيفاش نكون رومانتيك معاها، هي غتوريك كيفاش. الناس راه قراو على هذا الشيء، داروا دي فورماسيون ديال سنين وسنين مع الناس المتطورين في البلدان الاخرى اللي زادوا بلي غولاسيون ديالهم. هادشي راه ماشي حشومه. حشومه هو انك انت ماشي رومانتيك ومخلي مراتك عندها داك النقص الرومانتيك وتبقى تزهر على كاظم الساهر. ولا وهاد الدراري وا كوميم صافي راجلك سمع هادشي. سمايل لايف وي جلام سكسي هير خطيرين للشعر. الوغ انجي 30/10 قالك سي كومبليكي الى اون كوبين، عنده اون كوبين ولا عنده صافه معلقي عندك تزيدي تكملي معاه الهضره. السيده قالت لكم المهم مشات عند ان كوبان للدار لقات بينوار شيشوار ما الصباغه، لقات شامبوان الريحه. هذا راه الدريه عايشه معاه في الدار وقال لك سي كومبليكي، ما كنت مخاصمين ولا شي حاجه. المهم علاش ديك الوساده؟ حيتاش لابسه ما لابساش بيجامه، خصني نوض نلبس حوايجي. جاست لايف غزال. تيغرو يلا سير، خاصني نخرج نمشي نلبس. تهلاو في راسكم، جو فوز ام بوكو، ا بيانتو.